كيفاش نصايبوا الكيك بلا دقيق بلا حتى شي حاجه؟ تبع معايا شنو لك الطريقة هذه، قليل الناس اللي عارفينها. هذه الكيكه ديال الاخوان كتجي فيها واحد الحجم اللي عائلي وكتجي كبيره، وهذا هو الاساس. تبع معايا باش نوريك الطريقة سهلة وبسيطه. واذا عجبك la vidéo خلي واحد القيمه، تخسر حتى شي حاجه، دير حركة ديال explore، save الفيديو باش تولي ليه مرة اخرى الا احتاجيتو. وما تنساش تفوت عندي ال compte ديالي جديد. تبع معايا الطريقه. بالنسبة للمكونات، ناخذ 5 المعالق ديال السكر على شكل هذا، نضيفوهم في واحد العينه، نضيفو هنا واحد البيضة ونزيدو بيضة ثانيه، يعني ال total نديرو ثلاثة ديال البيضات. donc كما كنشفتوا الاخوان، كنزيدو رشه ديال الملح من الفوق، هنا السكر ديال الفانيليا، ونضربوا الخليط ديالنا مزيان حتى انا كيولي الخليط ديالو متجانس الاخوان وكيولي متضاعف كما كتشوفوا بهذه الطريقة هذه. فهنا الاخوان كنزيدو الكاكاو ديالو من بعد الاخوان ما اننا نغربلوه، كنخلطوا ديك الكمية هذه كما كتشوفوا. هنايا ما غاديش نديرو دقيق، نديرو نشا. كما كتشوفوا كنحاولوا اننا نغربلوه، نضيفوا جوج معالق ونخلطوا مزيان، ومن موراها نزيدو جوج معالق اخرين ونخلطوا الاخوان حتى انه كيولي متجانس. وهنا زدنا معلقه والخماره ديال الحلويات القيمة ديالها 7 غرام. هنا غادي نشدو ورق ديال الزبدة نديروه في اللاطه ونخويو كما كتشوفوا الخليط ديالنا، ونحاولوا اننا نسرحوه مزيان باش ان الجينواز تجي مزيانه. غادي ندخلوها للفران الاخوان طيب على خاطرها. وهنايا غادي نشدوها وغادي نحيدو داك الورق ديال الزبدة، ونحاولوا اننا نطويوها ونديروها في كيس بلاستيكي ونخليوها. هنا نوجدوا الكريمة ديالنا. هنا crème chantilly غادي نضيفو 110 غرام تقريبا، كاس وثلث الاخوان، وغادي نزيدو عليه كاس ديال الماء يكون بارد. نخلطوا داكشي ونضربو مزيان تيضاعف الحجم ديالها. نزيدو الكاكاو كما كتشوفوا. من بعد الاخوان كنحاولوا اننا نشدو داك الجينواز ديالنا ونحاولوا اننا نحلو عليها كما كتشوفوا. هنا درنا غير شوية ديال الماء مع ال sachet ديال السكر فانيلا وخلطناهم باش اننا سقينا داك الجينواز. هنا كنشدو هاد الكريمة هادي كما كتشوفوا، كنحاولوا اننا نضيفوها بهاد الطريقة هادي، نسدو عليها بورق ديال الزبدة ونخليوها انها ترتاح بلا ما وجدنا الشوكولا ديالنا. هنايا غادي كما كتشوفوا كندوبوا واحد الكمية ديال الشوكولا، كنحاولوا نسرحوها في واحد الطبق وندخلوها للثلاجه باش تشد راسها. ديك الكريمة اللي وجدناها كنحاولوا اننا نديروها على برا، كنقسموا غير الكمية الاخوان اللي درنا من الداخل ونديروها على برا. كما كتشوفوا هنا ملي خرجنا الشوكولا ديالنا خرجت على هذا الشكل هذا، كنحاولوا اننا نقطعوها كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. نتوما زينوا باي حاجة كانت عندكم فماشي مشكل، الطريقة كتبقى اقتصادية فقط. donc الا عجبك la vidéo خلي واحد القيمه، تخسر حتى شي حاجه، شي دعوه ديال الخير باش المرة الجاية نخليك فيديوهات اللي هي جديده. وهذه هي النتيجه، وبالصحه والراحة.